قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع مون اللي بيقرر يضرب الأشخاص اللي خاطفين شين، وبيروح يحضنها وبيطمن عليها. هو بيكون خايف كتير وبيقرر يفكها، وبيكونوا مرتبكين من بعض علشان ممكن خايف عليها جدا ويبان قلقه وحبه ليها. ومن هنا بيقرر ان يخلي شين هي اللي تروح وتربط خلاندن زي ما كانوا رابطينها، وبيعرفهم في انهم عملوا كده علشان مش مستحملين الزعيق الخاص بيها، وبيكونوا خايفين من الشرطة اللي مون وشين بيفكروا فيهم، فبتتضايق عليهم علشان هم قالوا انها وحشة جدا، وبتروح تهددهم في انها تحلق حواجبهم زي ما كانوا يحلقوا شعرها، وبتعمل ده بالفعل وبتصورهم كمان علشان مش عايزاهم يقربوا منها تاني. فبيطلعوا بيعرفها في ان عيلة دن كده على طول، فبلاش تقلق منهم، ويأكد انهم مش هيقربوا منها تاني. فبتفكر في انها لما بتسمع ده بتحن لها اكتر وبيمشي، وبيفكر في الكلام اللي قالوا ليها، وبيرجع لما بيلاحظ في انها حزينه، فبتضربه علشان هو السبب اصلا، وبيكون شايف انها حزينه وعاوزه تخرج حزنها عليه، فبيروح يتأسف لها اللي حصل وانه اتدخل في حياتها كده وكانت سبب في كل حاجه. فبتنكر وبتعرفه في ان هي سبب فيه وانها جميله، وعلشان كده بتيجي بباله على طول، وبتستغرب انه لقاها بالسرعه دي اصلا. وبتشوف انه اتخطف في الماضي قبل كده، وده كان بسبب ست وحبها جدا وعرف يهرب باستخدام المظله دي، وانها لازم يبقى معاها حاجه زيها كده، بس بتنكر علشان هو يكون معاها رذاذ الفلفل اللي عملته في نفسها اساسا. فبيوصلها وبتطمن عليها وبتودعه، بس بيوقفها وبيكون هيقول حاجه بس بيرجع في كلامه وعاوزها تكون كويسه اكتر، وبيفضل متابعها طول ما هي ماشيه، وبيمشي ومش عارف لما مشاعره بقت قويه ناحيتها قوي كده، وبيفكر في الاعتراف ليها. واول ما بيكون يمشي الراديو بيشتغل وبيعرفه انه جبان، فهنا شين بتفتكر وقت خوف منى عليها وبتقول انه ما كانش مجرد خوف عادي ولا يكون حبها، بس شايفه انه مش هيتقبلها علشان هي مش من مستواه، وبتتمنى انها تقابل شخص يحبها من قلبه فعلا. فبتروح البيت وبيكون الكل متجمع، وبيعرفوا ان هو مسلفها المال علشان تقربه من سوجين، وعلشان كده سوجين بتعرفها في انها مسكته بتقرب من بنت تانية دكتوره زيها كده وعاوزه تتجوز منها بسرعه، وانهم اتخدعوا فيه. وبتحزن وجين بتفضل شايفاها في انها بتاعت مصلحتها وانها باعت اختها لواحد ندله زيه كده، بس شين كانت عايزه تقربهم من بعض، وبتعرف انها بتعمل اي حاجه عشان مصالحها الشخصيه وشايفاها وحشه على طول، وبتفضل تتواجه معاه في انها بتكرهها علشان هي في العيله، ومهما بررت ليها مش هتصدقها، وبتقرر هنا جين انها تضربها، وده لما بتقول انها معرفتش تتكيف معاهم وعايزه انها تمشي من عندهم بسرعه، وده اللي بتكرره شين. وبتدخل اوضتها على طول، فبنروح لمون اللي بيروح يدن بتتصدم انها امرتهم بخطف شين، وعلشان كده بتاكد ده ليه، ومن هنا بيقول انه مش هيتساهل معاها المره دي، ولو عملت حاجه تانية فهنا علاقته بيها، وبيمشي، وده بيخليها متعصبه جدا وبتتصدم. فهنا شين بتقرر تمشي ومعاها ملابسها في الشارع، وبتقرر انها تمشي من عندهم وتعيش لوحدها احسن. فهنا خلاندن بيوصلوا بحواجبهم دي وبتزعق فيهم علشان هي قالت انهم يجيبوا لها عيش، فاللي عملوا كده وتفضل تصرخ وتكسر اي حاجه حوالين منها اصلا. فهنا شين بتوصل للبيت القديم ده وبتلوم حظها انها اتولدت كده وما كانتش عايزه تتولد اصلا. فبيعدي الوقت عليها وبتكون نايمه وبردانه جدا وشايفه ان الوقت لسه بدري على العمل، وبتكون مش قادره تستحمل العيشه بتاعتها دي، وبتقرر انها تفوق بس مش بتلاقي اي حياه في المكان، وبتصبر نفسها في انها تعيش حياه كويسه. فنامون بيجتمع بقى موظفينه وبيكون يجتمع معاهم بعد وقت طويل، وبيستغربوا منه جدا، وبيستغرب ان شين مش موجوده، فهيو بيعرفوا انها تتاخر نص ساعه، وبيستغرب كتير من ده. فهنا بتكون جايه جري رغم انها خرجت بدري، وبتوصل وتتاسف ليه جدا، وبتلاقي انهم لابسين ابيض وبيعملوا تمارين، وبيفضل يطمن عليها وبترفض تعرفه اي حاجه، وشايفه في انه لسه مش من نصيبها، وبتعجب بالملابس اللي لابسها دي، وبيكون بيدربهم على فنون الدفاع عن النفس، وده بسبب اللي حصل لها امبارح علشان العالم مكان خطير، وبيقرر انه يدربها، وشايفه في انه بيربكها على الرغم من عدم حبه ليها، وبتقرر انها تخليه يلعب دور منحرف اللي يقرب منها، وبيخليها انها تحضنه، وبتروح تعمل ده، واول ما بتحضنه بتتاثر جدا هو كمان، بس فجاه بيضربها بيقلبها على طول وبيفاجئها، فبتقرر انه يعمل لها نفس الحضن، وشايفه في انه راجل وحش وعايزه تضربه كتير، وبتروح تعمل ده وبيفضلوا يضربوا بعض هما الاثنين. هو بيكون بيعلمها تعمل ايه لما حد يقرب منها وازاي تبعد الشخص لما يقرب منها، وبتروح تلمس جسمه وده بيأثر فيهم جدا. وفجأة بايك دوانغ بيجي وبيكون من مش طايقه خالص، وبيقول قدامه انها نسيت اللي حصل لهم في الاستوديو ولا ايه، وده بيصدم مون، وشين اللي شايفه في ان ما حصلش حاجه اصلا، وبتقرر انها تكلمه وتروح معاه على طول، فبتروح تتكلم معاه على انه يقابل بنات اغنياء كتير وسره مش هتقول له حد عنه، بس انه بيكون
عاوز تقرب منها ويحبها بغض النظر عن خلفيتها الاجتماعيه، وعاوزه تقرب منه وتحبه، وبيديها الكتاب ده اللي نسيته معاه وعايزها تفكر فيه. فهنا مون بيكون حزين وبيفتكر ان شين قضت وقت كويس مع دهونغ في الاستديو بتاعه، فازاي جت تقرب منه بعد كده بقى، وبيكون متضايق كتير وشايف ان فرصته فاتت خلاص وبيحزن. فهنا شين بتشوف ان مون عنده مشاعر ليها بس مش بيفتح قلبه ليها، في حين ان دهونغ عاوزها بس هي مش متاكده منه اصلا، فبتكون مش عارفه تعمل ايه وتختار اي واحد فيهم. ولما مون بيجي بتعرفه في انها تبقى تضربه على طول، وعاوزه تعمل الحركات دي مع دهونغ وتضربه مش معاه، فبتخليه يتضايق اكتر وبتعرفه ان دهونغ طلب الارتباط بيها بشكل رسمي وشايفاه راجل حقيقي، فبيعرفها في انها لازم تحذر من التعامل مع الناس اللي زيه علشان هو اكيد تافه، فتفكر في انها تختار الشخص الاقرب ليها ومن حياتها، وعايزه تعرف هو ممكن يقبل ببنت مش من مستواه ولا لا. وبتكون عايزه تعرف الحقيقه بس بيكون لسه مش قادر يعمل ده، وعاوز يعترف بحبه ليها وبيكون مش قادر، وهي بتتضايق بشكل كبير وبتعرض انه يجي وينام في بيتها علشان يشوف تغيير البيئه هيكون مناسب ليه ولا لا، وعاوزاه ياخد قرار بسرعه، وبالفعل بيوافق يروح معاها وبتوديه لمكان غريب، وبتفكر في انها اكيد اتجننت عشان خلته يروح معاها البيت، وكل واحد فيهم بيفكر في التاني انهم ازاي يعملوا كده اصلا. فبتروح البيت القديم ده وبتكون عايز تاخد رايه في انه يعيش هنا ولا لا، وبيروح يشوف كل حاجه في البيت، وبيتجاهل انها كانت فقيره وهي صغيره، وبيكون مش همه اي حاجه من دي، وبيقرر يروح معاها وياكلوا سوا. فبيروح ياكل في الجو ده وبيكونوا مبسوطين كتير، واول ما بيخلص بتعرفه في ان ابوها كان بيعمل الطعام ده ليها بس هو مات حاليا علشان هي كانت بتعيش مع ابوها هنا على طول، وده لغايه ما اتجوز بعدها انتقلوا، وشايف انهم طردوها اصلا. فبتعرفه انهم كويسين وهي الوحشه واتخانقت معاهم ومشت، وبتكون بتقلل من نفسها جدا وبتجيب كل لوم عليها، فبيدافع عنها وشايف ان كل الابناء مزعجين ولازم ما تبصش نفسها بشكل وحش كده، وبيأثر فيها وعايزه تبص لنفسها بشكل احسن عشان هي لطيفه برضه. فبيأثر فيها وبتقول ان ده بيفكرها بزمان وقت ما كانت هوانغ بتهتم بسوجين وجين وبتتجاهلها وبتبكي علشان هي على طول كانت بتتعامل بجفاء خصوصا بعد موت امها، ومش عايزاه يعملها كده علشان هو مش هيهتم بيها طول حياته، وده اللي بيأكده ليها علشان يعيش حياته برضه، وبتهزر معاه وبيرفض يرد عدن علشان عاوز يكون معاها الفتره دي ويكمل اكله، وبيركزوا بعض هما الاتنين، وبتقول انها ارتاحت ليه وبتفكر في انه حبها فعلا، وبتقرر انها تبقى تفكر تاني. فبنروح مع جين اللي بتروح لهون وهي متضايقه وبتكون عايزه تضربه بسبب اللي عمله، وبتروح تضرب فيه علشان عيلتها حزينه بسببه، بس بيبدا يعرفها في ان جين هي اللي جابت كل حاجه وخططت انها تساعدهم، وبيبينها قدام جين انها كانت غلطانه لما فكرت فيها انها انانيه، وبتكون متضايقه من اللي حصل ده جدا، وبتعرفه ان المال اللي شين خدته منه هترده ليه من تاني، وبتقرر انها تسيبه وتمشي، وبيكون حزين كتير وبيبكي طبعا. فبنروح لمون اللي بيكون قاعد بردان، وعلشان كده شين بيقترح عليه انه يروح يقعد تحت البطانيه معاها، وشايف انها افكار من مكان متوقع، وبتشوف انه يعرف ينام هنا ولا لا، وبيعرض لها تروح تنام معاه في بيته وده احسن من نومهم هنا، وبيركزوا بعض هما الاثنين وبيتاثروا كتير. وفجاه بيجي لهم رساله تحذير ان الجو هيكون برد جدا، وشايفه في ان البيت قديم وممكن ينهار عليهم في اي وقت، فبتخيل نفسه في انه متجمد وبيخاف وبيقرر ياخدها ويروح لبيته احسن. فبيروح هناك بالفعل وشايفه في ان البيت كبير وحلو ومش عارف يعمل ايه معاها حاليا، فبتقرر انها تاخد حمام سخن عشان هي متبهدله اصلا، وشايفه في ان المياه السخنه حلوه جدا، وبتكون فرحانه كتير بس مش عارفه تقفل المياه اللي بتقع من البانيو دي، ومش عايزه يحصل اي اضرار في الشقه. فبتطلع وتتاسف لمون على اللي حصل ده، وبتشوفه لما بيقفله وبتبص له وبيركزوا بعض اكتر وبيكونوا مرتبكين وبيتزحلقوا وبيقعوا فوق بعض وهي بتبوسه على طول وبيتصدموا، بس نامون بيقرر انه يبوسها اكتر وبلاش يمنع نفسه المره دي، وهي بتتجاوب معاه بس بيكون ده تخيل منه اصلا، وبيكون مش قادر يعمل ده مكسوف منها وبينكر ان حصل له اي حاجه، وبيقوم يهدي نفسه وقلبه اللي بيدق ليها ده، هو مش عاوز يبين حبه لشين حاليا. واللي بتطلع بتكون جين بترن عليها وبتعرض عليها انها تاكل لحم معاها، ومون بيكون مفكر في ان اللي بيكلمها هو دهونغ، والحال انها بتكون بتشوي اللحم وامها هوانغ رافضه تاكل من غير شين، الا لما بتعرف انها تيجي بتقوم تحضر باقي الطعام على طول. فهنا مون بيفوق شين من اللي هي فيه وبتقرر انها تمشي وبتشكره على اللي حصل، وبتيجي تمشي بس بيوقفها وبيشدها من الروب وعاوز انها تفضل معاه، وبيتصدموا من بعض كتير عشان مفكر انها رايحه البيت دهونغ، وبيفضل ماسكها وبيربط لها الروب وهي مش فاهمه وبيعمل ايه اصلا، وبيعرفها في انه مش راجل خطير بس غامض، وبتكون عايزه تعرف عنه كل حاجه بس لازم تروح البيت الاول، وشايف انها تتصالح مع عيلتها، وبيفكر في انهم يبقوا يناموا المره الجايه سوا، وده بيخليها مرتبكه جدا بس بيكون قصده على انهم يبدلوا المنازل عشان يثبت ليها انه يستحملها في كل حاجه. ومن هنا جيم بتراسلها وبتعرف انها مش هتاخد لحمه وبتمشي، وبتكون كانت عايزه يوقفها وهو ما كانش عايزه تمشي اصلا. فبتروح البيت وبتلاقي ان الاكل خلص وهم سكرانين، بس وانغي بتكون هي اللي خلتهم كده، وعلشان كده جيم بتديها صوره ابوها
ابوها هو صغير، وبتكون بتحبه فعلا وعاوزه تتكلم معاه مش عن ابوها، علشان هي زي مفكره انها مش من عيله، فبتعرف انها كانت مفكره انها مش طايقاها وتبعدها عنهم. بس وانغ بتطمنها عشان يبقوا مع بعض على طول وبيهزروا. وفجاه سوجين وجين بييجوا وبيكونوا فاقوا من السكر اللي هما فيه، وبتتاسف لسوجين على اللي عملته ومش عايزاه ترتبط بالرجاله الواطيين اللي زيهم كده، علشان وانغ بتقلق عليهم على طول وعايزاهم يعيشوا حياه كويسه وبتبكي. وسوجين بتهون عليها وعايزه ان بنتها الكبيره تكون كويسه وانها تعتمد عليها، وكمان شين بتقوم تقول انها ممكن تعتمد عليها برضه، وعلشان كده جين بتقوم تحضن فيها على طول. فبيعدي الوقت وشين بتروح تشوف مهام دهونغ ليها ومش عارفه ترسم ده ازاي، وفجاه بيجي ببالها تقرب منها وشايف انها محبوبه وحلوه جدا ومش عايزه تتاثر منه وتكون طبيعيه عادي. فبيعدي اليوم مع مون اللي بيروح لابو يون وبيكون حابب يكون في المشفى على طول على الرغم انه بقى كويس، وبيكون قاعد وبياكل اي حاجه وبيزيف مرضه عشان يفضل موجود، وبيعرف ان لو حزين يقدمه لست تانية. فبيعرفه انه اتعقد من الستات بسبب امه اللي شايف انها وحشه، وده علشان سابتهم بعد ما اخذت المال وازاي كانت مهمله كده. وبيفكروا باللي كانت بتعمله مع مون، وبالفعل بيفتكر وقت ما عرف ان امه كانت في علاقه مع شخص تاني وتمشي من معاه وهو كان رافض، وقتها بيجري وراه واتجرح صابعه ولسه بيعاني ومش قادر ينسى الموقف ده خالص. فبنروح لاستقبال شين لدهونغ والبنت دي اللي عرفته بتشنغدام واللي اسمها ليلي تشو، وبتروح ترحب بيهم اصلا وهي بيعرف انه بيزين شجره الكريسماس، وبيكونوا فرحانين كتير والكل متجمع ومستني العرض خاص باضاءتها. ومون بيفضل مركز مع شين وهي فرحانه بيها وبيكون بيحبها وحزين، ودن بتلاحظ ده، بس حزن مون جاي انه خايف لا تكون زي امه اللي هربت وسابته، وبيقرر انه ياكل ويشوف اول رساله طلعت ليه واللي بتكون انه هيتجوز قريب، وشايف ان ده القدر وشايفين في انه هيتجوزوا من دن وعلشان كده بيتضايق وبيمشي على طول. فهنا دن بتتابع شين وبتكون متضايقه منها جدا وعاوزه تنتقم منها، والبنت دي بتيجي وبتكون مش طايقاها اصلا وعايزه تعملها بقسوه، وبتندلها وبتروح ترمي المشروب على الارض وعايزاه تمسحه وتحرجها من تاني علشان هي في الاول وفي الاخر بتشتغل عندها. ولما شين بتمسح البنت البومه دي بتزود وبتسخر منها وبتعرفها في ان مون ودهونغ مش ليها، وشين بتفضل ماسكه نفسها بالعافيه، بس لما بتزود في احراجها بتفتكر كلام مون ليها في انها مش قليله، وبتقوم تهددها انها بلاش تقلل من اي حد علشان ممكن تموتها في اي وقت، والله اعلم حياتها تكون ازاي بعدين. وبتخاف وبتروح لدهونغ على طول اللي بيرفض يدافع عنها علشان هي كانت غلطانه برضه، وبيكون واقف في صف شين المره دي، والكل بيتصدم ومن بيشوف ده وبيزعل طبعا. هنا هيو بيتكلم على ان شين محظوظه علشان في اتنين بيحبوها كده، وبتروح تتقابل مع مون وبيتكلموا معاها انها تستقر ولا لا، بما ان دهونغ معجب بها للدرجه دي، وده بيضايق مون وبيمشي على طول، وعلشان كده بتروح وراه بتتاسف لها اللي عملته، ولما بيمشي بتمسكه وبتعرفوا انها مش بتحب دهونغ، وبتقول من جواها انها بتحبه هو، وهو شايف انها بتعمل كده عشان تستغله زي ما امه عملت، وبيحرجها وعايزه تركز في العمل وخلاص وبيمشي، وبتكون شايفه في انها كانت غلطانه جدا. فنامون بيفكر في اللي عمله وهونغ بيروح له وبيعرفها انه قل مشاعره ليها فيعمل ايه بقى، وعاوز يتراجع عنها علشان هو يهتم بيها بما انه بيكرهها وبيضايقه، وعلشان كده بيروح يضربه وبيقرر يطلع قدام الناس، ومون بيجري وراه وعاوز يضربه اصلا، والكل بيشوف ده وبيتصدم بشكل كبير علشان ماسكين في بعض، وشين بتشوف ده وتشو وشين بيروح يضربوا كل واحد هي عايزاه، وشين بتفكر في انها عملت كده عشان يرجع طبيعته من تاني، فبيروح بيكون متألم وبيلوم على عملته، فبتعرفوا انه ازاي مدير تنفيذي وبتصرف بأنانية كده وعاوزاه يتصرف بأنانية معاها بس مش مع هونغ، وبيتضايق عليه عشان هي في صفه وبيفضل يتجادله ومش عاوزاه انها تقف معاه دايما طالما هو معاها كده، وبيكون مش عاوزه تقلل من نفسها قدامه وبتتضايق عليه وبتمشي على طول، وبيتعب من راسه من الخبطه دي. فبيعدي الوقت وبتتقابل مع هونغ وتشو وبيكون عاوز يقابلها في الاستوديو في مره وبتوافق. فنامون بيكون بيشرب كتير بعد اللي حصل وبيقول ان مرتبك برضه من اللي حصل عشان هو عاوز يتقرب منها ومش عارف يعمل ده خالص ومش عارف يعمل ايه علشان يعبر عن حبه، وبيكون سكران حرفيا ومش طايق هونغ خالص. فهنا شين بتقابل ليلي تشو وعايزه تعرف ايه علاقتها مع مون، ودهونغ بيكون نايم، فبتعرفها انها مش عارفه علشان هو راجل غامض جدا، فبتعرفها في ان مون ما عندوش كل حاجه خصوصا انه نشأ من غير ام ومش مستقر عاطفيا وعايزاه تحبه وتكون جنبه، وبتصدمها انها هي ام مون اصلا وسابته من هو صغير، وكان بيتقال عليها سندريلا الفقيره اللي بتغوي الرجاله من زمان، وبانت انها قليله قدام ابنها وعلشان كده قررت تمشي، وده بعد ما فشلت انها تبقى ام كويسه، خصوصا ان امها في القانون اتهمتها انها على علاقه مع شخص تاني وما كانش واثق فيها وقررت
قررت تمشي حتى من غير ما تعرف تحمي ابنها، ومن بعد ما مشى قررت انها تبقى اقوى من الاول ويبقى معاها السلطه والمال عشان ترجع ابنها، بس شايفه انها اتاخرت جدا والاوان فات خلاص على ده، وبتبكي وان دلوقتي مون بيخوف اكتر من اي شخص، وبتبكي اكتر وبتقول انه اكيد بيكره الايام دي ومش حاسه انها حتى هتقدر تطلب منه مسامحتها اصلا، فبتقترح عليها انها تروح وتكلمه علشان مون طيب جدا، فبتعرف ان ما عندهاش الشجاعه لده. وهنا شين بتمشي وبتكون عرفت لمون ما عندوش ثقه في حد ومش قادر يحب، وبتكون مش عارفه تعرفه ولا لا اصلا، وبتقرر تروح تشرب. فهنا مون بيكون سكران على الاخر وبيعترف بحبه لشين وبتاسف لها على اي حاجه، وبيكون متخيلها عمود الكهرباء. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتروح وهي فرحانه لمون وبتقرر انها تساعده، وبتتعامل معاه بلطف كبير للدرجه اللي بتخليه مستغرب، فقوم بيروح يتضايق عليه علشان شرب مشروب عميل مهم، بس ناشين بتقف في صفه في اي موقف بيعدي عليه، وبتكون عايزه تريحه وتاكله وبيطلب منها اي حاجه. فهنا لما هيو بيكون مش عاوز يفضل ماسك المظله عشان شايف انه مجنون، بتيجي وبتدافع عنه وبتكون بتنحاز ليه في اكتر من طريقه، وعلشان كده بيقرر انه ياخدها معاه، وبتكون قررت تقرب منه وبتدعي على وجبه وهي اللي هتعمل ده، وبتتفق معاه واستغراب من من كل ده اصلا. فبنروح لسجين وهي في المشفى وبتسمع زميلها بتتكلم على هون اللي هيطلب الارتباط ببنت، وبتريق عليها، بس انه بيراسلها عشان يتقابلوا على السطح، وبتطلع بتلاقي بتقدم ليها وعاوز يبدا معاه من جديد، رغم انه اختها ضربته جدا، وبتعرف انها عايزه تعيش مع شخص يقدرها ويتحمل المسؤوليه، وبيروح يشغل لها الاغاني وبيغني لها بنفسه، بس بيكون بيغني راب، وبيطلب منها الارتباط اصلا وده بيعجبها، وبتروح تغني معاه وبيفضلوا يغنوا هما الاثنين، وبتقرر انها توافق عليه في النهايه وبيحضنوا بعض هما الاثنين. فبنيجي لعزومه شين لمون على وجبه في المطعم الكويس ده، وبتكون عايزه تتكلم معاه، بس لما تجمع قوتها شويه ومش عايزه يفضل عايش ومفكر غلط حتى لو هيتألم بسبب ده. ومن هنا ليلة شو بتيجي وبيستغرب، واللي بتكون هي امه، وبتقرر تمشي عشان لازم يتكلموا مع بعض هما الاثنين، وبالفعل بتسيبهم لوحدهم وبتكون مخبيه نفسها، وبتتاسف ليه وهي بتبكي، وبتعرف انها امه وانها حاسه باحراج لما بتقول له كده، وبتكشف وشها ليه، واول ما بيشوفها بيفتكر وقت ما كان بيجري وراها وبتكون مشت وكانت عايزه ترجع له، وتتاسف ليه وبيفتكر كل الاحداث اللي كانت بينهم وبيبكي، وبيكون مش قادر يمسك نفسه خالص، وبيقول انه مش محتاج لام، بس بتعرفوا انها جايه عشان تصلح كل حاجه وما كانتش مفكره في انها تاذى، والحنه ما دخلتش في علاقه غراميه ولا كانت هتخطفه، وبيكون شايف انها تكذب اصلا، وبيعرف انه ممكن ينسى علاقتها وخطفه، بس ليه كذبت عليه لما قالت انها بتحبه هو وابوه وانهم عانوا بسببها، علشان في النهايه شايف انها انانيه فضلت نفسها عليه هو وابوه، وبتكون جايه عشان تتاسف ولازم يصدقها، بس في الحقيقه بيرفض وبيسيبها وبيمشي، وهي بتفضل تبكي كتير، فبيفتكر نفسه زمان وقت ما كان طفل وكان عايز امه وبيبكي، وده نفس اللي حصل، وشين بتروح له وهو بيبكي وبيزعق فيها علشان هي بتكذب ودي مش وازاي تيجي ليه بعد تركه السنين دي كلها وخلته يعني كده طول عمره. فشين بتدافع عنها علشان دي ظروف وجات شين بتحبه، فبيعرفها في ان الحب مش موجود اصلا، وعلشان كده بتقرر شين انها تحضنه وهو بيبكي، وبتهون عليه ومش عايزاه يقول اي حاجه علشان الحب مش كلام بيتفهم، دي مشاعر في القلب، ودي همه فازاي مش هتكون بتحبه يعني، وبتخليه يبكي وبيفتكر هو صغير، وبيتخيل شين وهي جنبه وقتها، وبتخليه يبكي اكتر من الاول، وبيقرر يسيبها مظله، ودي الاول مره تحصل اصلا، وبيقرر يحضنها هو كمان، وبيفضلوا يبكوا سوا علشان الحب بيفضل موجود في القلب دايما. والجزء بيخلص على هنا، فيا ترى مون هيقبل بامه ويدخل في علاقه مع شين ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي، تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان تتابعوا الجزء الجاي. سلام.